ابو نور. ما بعرف الحمل مش معه، نزلنا لك اياها. الله يعطيك العافية. هلا وميت سهلا. رايتك بعد سنة. فجرت السيارة فينا امبارح وضليت مألهم مطرح ماني رايح، ومثل ما حسبتها صارت. لانه هن شو عم يعملوا؟ عم بيلعبوا معنا لعبة القط والفار. روح هذا ابو النور. قتلوا جوزي وابني 4 5 3 قلبي، خلونا عليكم الأمان، اطلعوا اطلعوا. الله ينصركم يا أخي، رد على كل مسؤول. الله يسلمكم، الله يحميكم يا أخي، يكثر من أمثالكم. والقلب يقول لا يجي جيش ويشيلنا من بينهم، من ظلمهم. الله كريم، ما في ما بياخذ ظلم، لأن مظلومين نحن من حال أولنا. قولوا بدنا نروح على سويسرا بعد بدنا نقتلكم، بدنا ظلم. شو الله بيقدر، الله بيكون. يعني حوالي 15 هذه معكم. يلا الحمد لله سلامتكم. اما يوم يجي هيك شيء يتصلوا يجوا على السيارات وهذا جماعة ما بعرف شو يعني يجي اليوم ان شاء الله بتناموا ببيوتكم، الحمد لله على سلامتكم جميعا. ان شاء الله. احنا فيكم كثير ما خابت. الله يحميكم. شو اسمك انت؟ شو اسمك؟ طلع يا ميس. انت هلا صرت بحماية الجيش السوري؟ الله يحميكم ويرد عنكم. خايفة بعدك، خايفة شيء؟ لا بس اليوم بدك تروح على الضيعة السويدة على البيت؟ بطلنا يلا الحمد لله على السلامة. سلم اعمالكم، الله يخليكم. جوعانين ما؟